السلام عليكم خوتي في قناة سيمو دي زد فوت. كما العادة نجو نهضروا على المنتخب الوطني واخبار محترفين الجزائريين. كما قاع تعرفوا، آيت النوري امضى رسميا في مانشستر سيتي، ولا غادي نعاودو نولو لهذيك الهضرة تاع غوارديولا حقار، غوارديولا ما لعبش آيت النوري. وبعد في التعليقات، les commentaires، يخرجوا ناس يقول لك آيت النوري ما عندهش شخصية، ضعيف شخصية، ما يردش على روحه. المهم هذه كاع احنا فرحنا لآيت النوري، وان شاء الله بالتوفيق المنتخب الوطني. دوك الهضرة اللي راني جاي نهضرها على خونا كياس الحمام هواري فيناك في الندوة الصحفية يطرح سؤال بيكوفيتش ورياض محرز في الندوة الصحفية. هواري فيناك كما تعرفوا نعيط له هنا كيس الحمام، خاطش يدي الهضرة ويجيب الهضرة، و عمره ما قرا الصحافة، سادسة ابتدائي ولا بالك ما لحقش كاع، كاين السنة خامسة ابتدائي. أنا نعرفه غاية هواري فيناك. هواري فيناك من بكري معروف عنده دراهم بخير عليه، يديبلاسي بأمواله الشخصية، كان مع المنتخب الوطني. بصح بعد كي دخل في يدي الهضرة ويجيب الهضرة ويكتب les affaires، ولا يستعمل هذيك الابتزاز تاعه ويدخل يدير ندوات صحفية. هو ماشي صحافي، يدخل يدير ندوة صحفية خويا وين في la Suède، بيركوفيتش والرياض محرز في وقت بالماضي. هذا هو اللي في وقت بالماضي كان يقارع عند الباب تاع السطاد باش يتصور مع محرز. دروك ولا يدخل يدير ندوة صحفية خويا. bien sûr صحابه واحد كوفيد، العصابة تاعهم كاع واحد كوفيد، وقول لي عليها الفلاح اللي تعرفوه صاحب ال costume اللي كان يركب في الطيارات في وقت روراوة تلقاه première classe، والبارح كان في المنصة الشرفية مع وليد صادي يتفرج في المنتخب الوطني المحلي ضد رواندا. حسين الفلاق الموسطاش، حسين الفلاح، هادو كاع صنعوا هذا هواري فيناك. وهذا هواري فيناك عنده زوج شكامة وقت اخرين تاوعه ياكلوا الفضلة، قدور لحاس القدور والشوبير دراب الكارطة. غادي تسمعوا خاوتي الندوة الصحفية، صحافة ما جاوش ما حضروش، صحافة بالامتياز الأول، قراو الصحافة وقراو ما حضروش الندوة الصحفية في ستوكهولم، حضرها كياس الحمام. هذه هي الجزائر، على حضرها كياس الحمام، خاطش كياس الحمام عندها 3 أسابيع للروض وثلاث أشهر كان يهدد في وليد صادي، كان يقول له على القضية تاع غربال، على قضية تاع الحاكم غربال، كان يقول له لازم ترد غربال، تردوه غربال للتحكيم ولا نطرطق لك التوصيات تاوعك. والتوصيات هادو جوالا بلي وليد صادي هو اللي أمر هواري فيناك وهادوك الجماعة اللي داروا تشويش بالماضي في الكوت ديفوار، واللي داروا حملة تاع dégage بالماضي في الكوت ديفوار، وهادو كاع كان مخلصهم وليد صادي ب les preuves بالتليفون بكل شيء. صافي هواري فيناك. عندها شهرين هدد وليد صادي على غربال، ووليد صادي قال له ça y est bon، dossier classé، غربال دوك يولي للتحكيم، ما تجبدش الهضرة. وانت رواح تدخل ندوة صحفية تطرح سؤال رياض محرز وبيركوفيتش، والصحافة اللي قرأت الصحافة في الجزائر ما دخلوش واحد مطرود في السنة 5 أساسي كياس الحمام كان يريح في la Bastille. أنا راني عايش، راني نقول لكم la Bastille هذه عندنا في وهران، marché معروف سموه la Bastille في centre-ville، كان يريح تما عند صاحبه يبيع دجاج، ما يريح في la Bastille عند صاحبه يبيع دجاج اللي يطرح الأسئلة لبيركوفيتش في ستوكهولم ولا الرياض محرز. اسمعوا خاوتي ونعاودو نولو نهضرو. لكن هو لأوروبي السؤال سيكون باللغة العربية. سؤال النجم تاعنا رياض محرز، كيف استقبلت ال contact اللي والامضاء تاع اللاعب ايت نوري لنادي مانشستر سيتي؟ هل ال coach غوارديولا طلب نصيحة منك؟ Moi, je suis très content pour Riyad. Voilà. كما راكم شفتوا خاوتي، مانيش نكذبوا عليكم، كما راكم تشوفوا هواري فين كيس الحمام، مستوى دراسي سنة 5 أساسي، يطرح أسئلة بيكوفيتش ورياض محرز كأنه صحافي وهو يوتيوبر مشجع منتخب وطني كان يديبلاسي ولا صحافي ويحضر ندوات صحفية، وكاين صحافة ما حضروش. هنا لازم الدولة تتدخل، لازم الدولة المسؤولين يتدخلوا مع وليد صادي. كيف هذا عطيتوه بطاقة الصحافة وكيفاه دخل للندوة الصحفية؟ بغيت تقول لي يدخلوه les Suédois؟ ما عندهمش هما les Suédois. Les Suédois توري له بلي انت بلي عندك بطاقة صحفي محترف يدخلك، ما عندكش ما يدخلكش. تقول له يوتيوبر ما يدخلكش، تقول له انا صحفي محترف جزائري يدخلك، وب invitation، لازم تكون عندك invitation. علاه داروا ديك الحملة على جمال بلماضي؟ هادو اللي ما انا سميتهم عصابة سيدي يوتيوب، قاع اجتمعوا في اليوتيوب وداروا حملة على جمال بلماضي. النتيجة تاعهم شوالا؟ دروك راهم يتمتعوا، يدخل يحضر ندوة صحفية، يدي تريكو التالي تاع المنتخب الوطني، السيرفات التالية تاع المنتخب الوطني. كي تكون تلعب Coupe d'Afrique يروح يريح l'hôtel خالص، كلشي خالص. ودوك الشكامة زوج اللي هدرت لكم عليهم، قدور لحاس القدور وهواري قدور لحاس القدور والشوبير درابة الكارطة تاع مستغانم، هادوك ياكلوا الفضلة، ياكلوا الفضلة، يعطوهم من الفتات. قال هاك تريكو بلع فمك، اروح تتصور مع اللاعب المحلي بولحبيلات وبلع فمك. وكي نقولوا لك اهدر في بلماضي اهدر، كي نقولوا لك خرج قطع في بلماضي خرج. يا الشكامة يا. السلام عليكم خاوتي.